بالنسبة للناس اللي بغاني importer chinois، عندهم فكرة باش importer مثلا les drones بحال هادو اللي كيبان لكم هنايا. تسمع انت درون كتسمع بلا الثمن غادي يكون 9000 درهم، 10000 درهم، 12000 درهم، بحال هكا. هادو هما les drones الاثمنه نتاعهم. دابا انا في chinois جانا واحد المصنع اللي كيعطيك des drones اللي vraiment qualité، اللي vraiment مزيانه وباثمنه اللي ما يطيحوش على راسك. مثلا بحال الدرون هادي اللي كتبان لك هادي قدام عينيك، هذه راه 4K 4K وكبيره و déjà عندها la manette ديالك بحال هكا اللي تقدر انت تخدم بها. هذه شحال دايرة؟ دايرة تقريبا ب 1600 كوايت، تقريبا واحد 2200 درهم بحال هكا. واجي تشوف، وكان واحد الموديل واحد اخر كيما مثلا هذه الصغيرة ديالها. هذه شحال دايرة؟ هذه دايرة ب 580 كواي اللي تقريبا واحد 900 درهم. واللي تقدر انت مثلا بهاد الاثمنه هادو تقدر تبيعهم بالثمن اللي طالع. مثلا هذه شحال؟ 900 درهم، تقدر تبيع انت ب 2500 درهم ساهله. حيت كاين الناس، مثلا الناس اللي كيبغيو يصوروا، مثلا les influenceurs ولا كذا، كيبغي يشد شي plan من الفوق، ما عندوش هو ال matériel اللي قد يديرها. يعني هو مزيان اللي investir في هذيك بحال هكا اللي غادي يخدم بها. وبالنسبة لي الثمن اللي مزيان comparé بالاثمنه الاخرين، 10000 درهم الفوق، لا، ما عندوش هو فلوس ديالها. هو كيقول لك غير 2500 درهم نقضي به غرض والله ما يسير.